Bien sûr خسرنا نقطتين، جينا باش نلعبوا على 3 points، على ال victoire. نحن اي بلاصة que ce soit في تونس ولا برا من نلعبوا ديما على ال victoire. اليوم خسرنا زوج نقاط، لكن لقينا معناها فريق محترم قدامنا، لعب زاد كورة، جاتو فرص. هو علينا كان نكملوا نخدموا، مازال عندنا ماتش جاي في سوسه، ان شاء الله نمشيو غادي باش نروحوا بطرق. مرة اخرى فرجاني ساسي في ملعب الطيب الميري، ولكن بازياء غير ازياء النادي الصفاقسي. كيفاش تقبلت اول اطلالة ليك للملعب بعد عامين؟ صحيح، بعد عامين اليوم رجعت نلعب في طيب ميري بازياء الترجي. هذيك الكره، هذيك الاحتراف. لعبت هنا في CSS، عطيت ما عندي. اليوم نلعب بازياء الترجي، كيف كيف باش نلعب ونعطي ما عندي. نجم تتعامل مع استفزاز جمهور ال CSS؟ ولا مش عليك، انا حاجة كنت متوقعها. مادام الناس حبوك لهنا في صفاقس، donc c'est sûr باش يشوفوك معناها بازياء اخرى باش يسبوك. donc انا كي سبوني عرفت اليوم يحبوني.